نص معكرونة ونص اندومي، كلش طيب. صدر دجاج ومعلاق مال دجاج، خلطته سوية ويا معكرونة ويا اندومي ويا البهارات المشكلة. جربوه كلش طيب. وراح اغطيه 10 دقايق يصير مثل الورد. صار هذا شكله، اخلطه واصبه المعكرونة.